لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كي دايرين الصحه؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع هاد الحجر؟ ايوا باقي ربي ما بغى يطلق صراحه، حنا نطلبوا من الله يشوف فينا ويحن فينا على وجه رمضان. سيدنا رمضان الله يدخلوا علينا وعليكم برزق والصحه والسلامه يا ربي. انا جيت اليوم نشارك معكم واحد فلو كيجي خطير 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 لواحد الدرجه اللي ما كتخيلش على البال. هانتوما انا درت 5 الكيسان ديال الماء ديال العنبه، 5 الكيسان. غنديرو معاه هادي ديال وزن 50 غرام. ها هي الساشيه ديالو وزن ديال 50 غرام. هادي راه كتكون فيها سنيده، كتكون مخلطه معها سنيده، ولكن حنا باش ما تجيناش مسوسه غادي نحاولوا نديروا فيها واحد تقريبا 2 معالق ولا 3 ديال المعالق ديال سنيده. نديرها معكم. بسم الله على بركه الله. هانتوما راه كيكون فيها سنيده، هانتوما كتشوفوا الحبيبات ديال السكر، ها هي راه كيكون فيها. هانتوما شوفوا ملي خويناها كي دارت الريحه خطيره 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 خطيره. كنديروا معاها باش نسموها، كنديروا هاد السكر زهره البرتقال، هاد الفاني، هادي ماشي فاني، سكر البرتقال منسم البرتقال. كنديروا معاها 2 معالق كبار ديال سنيده. السكر كيبقى على حسب الذوق. كنديروا معاها معلقه كبيره ديال مايزينا، معلقه كبيره ديال مايزينا. وكنديروا 5 المعالق ديال النيدو، 5 المعالق ديال النيدو. ها 2، ها 3، ها 4، ها 5. درنا 5 المعالق، 5 الكيسان ديال الماء في 5 المعالق ديال النيدو ها هما. ودرنا هاد معلقه كبيره ديال مايزينا. ودرنا هاد الساشيه ديال النسمه ديال الزهر بوزن 7 غرام ونص. درنا فيها هاد الفلور ديال 50 غرام ديال الكراميل صافي. ها هو غنخلطوا الكل وغنديروه فوق من النار حتى يبان لنا، حتى يغلى ويختار، عاد نطفيو عليه. غنجيو معايا البوطه، غنشعلوا عليه دابا البوطه. غنبقاو مستمرين في التحراك، نحاول نحرك بديال العود. هاد الغانيط ما كيبغيوش المعالق ديال الالومنيوم ديال انوكس، غنحاول نحركو بديال العود. كنبقاو متبعين التحراك باش ما يلتصقش معانا. هو ما هاد الغانيط ما كيلصقوش، وانما غير باش يتجانس الخليط كامل اللي درنا. على فكره كيجي طوب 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 الصراحه، ما نكذبش عليكم، واعر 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 هاد الفلو. كيعشقوه الوليدات، وفي نفس الوقت كديروه في رمضان. سيدنا رمضان الله يدخلوا علينا وعليكم برزق والصحه والسلامه. كيجي واعر، كنديروه انا بزاف في رمضان، عزيز عليا كيكون في الفطور وداكشي ضروري. اللي بغى يدير فيه حتى معلقه ديال الزبده كبيره يديرها فيه من بعد ما يغلى، يديرها فيه. انا اكتفيت بديك النسمه ديال الزهر. تقدروا تذوقوه وتشوفوه واش في الحلاوه هي هذيك، باش ما يجيكمش ناقص مسوس. نحاولوا نذوقوا شويه قبل ما يطيب. صافي هو هذاك الحلاوه، باش ماشي تا يطيب ونلقاوه مسوس. تحاولوا تذوقوه. حبيبات ديال النيدو باقيين، حنا غادي نحاولوا
مستمرين في التحراك تيبان لكم اختار. كيجي واعر، شوفوا عامل اللون ديالو حتى الريحه ديالو كتجي زوينه، ريحته اللي شمها تتعجبو. بقاو مستمرين في التحراك حتى كيبان لينا غلا وبدا يبان لينا بدا كيختار، عاد كنحيدو يدينا عليه. كديروه في داك المول ديال الفلو، اللي بغا ديرو في المولات الصغيورين ديروا، اللي بغا ديرو في المول الكبير ديال الفلو ديرو، كيبقى لكم الاختيار. وتوضعوه في الثلاجه حتى كيجمد وكتاكلوه بصحه والراحه. وراه ساهل هاد الفلون، كيجي في نفس الوقت كيجي منعش وكيحبوه الوليدات والكبار والصغار، كلشي كيبغي هاد الفلون. ما حدنا حنا في الحجر الصحي، وحنا كنحاولوا نشغلوا روسنا باي طريقه باش نحاولوا ما نخرجوش من البيوت ديالنا ونلتزموا البيوت ديالنا. الله يعمر ربي يلطف، هذا ما كان، الله يعمر ربي يلطف. ما نكذبش عليكم، هادشي راه ولا تيخلع والله. العدد الاصابات اللي ولاو في النهار لا اله الا الله. والله الله يعمر ربي يشوف فينا ويلطف بينا يا ربي. ما نبغيوها لكاع خوتنا، حتى واحد في المسلمين ما نبغيوها ليه هاد الوباء. الله يعمر ربي يرفعو علينا يا ربي يا سيدي ربي. كيف بنادم كيبغي راسو كيبغي الخوت والمسلمين، حتى واحد ما كتبغيه يتقاس بهذا الفيروس. خلاص دخلنا الفيديوهات وشنا دوك الناس مساكن اللي تصابوا بهذا الفيروس، المعاناه والالام اللي عاشوا منه داكشي راه لا اله الا الله. يعمر ربي يلطف بينا وصافي. والله ما راه هادشي اش نقولك، هاد البلاء لا اله الا الله. نطلبوا من سيدي ربي، نصليو ونطلبوا من الله، نزو كفوفنا للسما نطلبوا من الله يرفع علينا هاد الوباء. ما كرهناش قبل رمضان يا ربي يا سيدي ربي، رمضان على الابواب، ما كرهناش يا ربي يا سيدي ربي، ترفعوه قبل من رمضان يا ربي يا ربي. بغينا المساجد يتحلوا، بنادم يصلي صلاة التراويح باش نرتاحوا، النفسيه ديالنا ترتاح. الله يعمر ربي يعفو على كاع الناس اللي تصابوا بهذا الفيروس، الله يعمر ربي يشافيهم ويكون معاهم. دابا غنبقاو تابعينو حتى يغلى ونرجع معاكم من بعد ما يغلى معانا، وانا غنرجع معاكم. ها هما من بعد ما درناه في هذا في جبيبنات، كبيناه في جبيبنات ملي غلى، كبيناه في جباب نديو الفلو. ها هما يا هانتوما كتشوفوا فيه. كنخليوه غنديروه في الثلاجه لمده واحد ساعه ولا ساعتين على حسب. حنا دابا في الحجر الصحي لا داعي للسرعه، دابا كنتسناو نخليوه. دابا حنا نجمعوا روينتنا وداكشي ونديروه في الثلاجه على ما تيجمد مزيان. نتوما راه عينكم ميزانكم، غتخليوه في الثلاجه حتى يجمد، تخليوه في الثلاجه حتى يجمد، تيبان لكم جمد وانتم راه كتعرفوا الفلو ولا جمد، وديك الساعه تخرجوه وتاكلوه بصحه والراحه. يلا ما تنساوش تدعمونا باللايكات ديالكم وتبارطاجيو مع الاصدقاء ومع الاحباب. واخوتي جربوه وما تندموش، عرفتي هاد الفلو راه طوب ما نكذبش عليكم والله. انا مجرباه شحال من مره، هاد الطريقه اللي درت واعره وفي نفس الوقت كتخرج ليك القياس اللي بغيتي، وفي نفس الوقت المذاق وسميتو منعش، ماشي عاد تخوي الباكيه وديري معاه الحليب صافي وتنوضي نايضه. هذه قد ما نسمتيها وقد ما دخلتي فيها وبدعتي فيها كتكون احسن. دابا مهم ما تنساوناش من لايكات ديالكم، لايكات واشتركوا معنا ودعمونا بالابوني ديالكم وتبارطاجيو مع الاصدقاء مع الاحباب. يلا بسلامه عليكم، بصحتكم وبصحتنا.